ايمينيم ما دخلش هاد القضية راسو، ايمينيم براسو. سمع اش قال Big Daddy Kane كيبدا: confuse and lose, abuse and bruise the crews who choose to use my name wrong, they'll pay dues. السلام عليكم، واش الخوت؟ تحياتي لكم كاملين، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة ان شاء الله. مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد، تحياتي لكم كاملين. اليوم غنشوفوا الموتشو بال disque ديال المعلقات، غنشوفوا طريقته في الكتابة، نشوفوا واش كيحترم حتى هو القواعد ديال ال multi-syllabe rhyme، okay، ولا ال rhyme scheme. غنشوفوا شلا لعيبات. غير الناس الله يهديهم كيجيو كيبقاو يقولوا لي لا نتوما حصرتوا الراب في هذه المسائل، والراب راه ماشي هو هذا، راه حصرتوا نتوما الراب فقط في ال rhyme schemes وكذا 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 وكذا. الراب هو تيتكتب الخوت، حلوا معايا دماغكم شوف، الراب هو تيتكتب، ما تجيش تقول لي لا حصرتي، كيفاش حصرتو؟ فين حصرتو؟ الراب هو تيتكتب، ما فهمتش تقول لي لا راه حصرتو نتوما في هذه المسائل. الراب هو تيتكتب، هذاك هو الراب من ايامات ما عرفت شكون، من ايامات NWA، فهمتي، في الميريكان و Big Daddy Kane، فهمتي، وال Wu-Tang، هكا تكتب الراب حتى دابا. وإيمينيم حياته كاملة كيدير كيكتب هكاك. اي rappeur راكيم الا ما باش معروف ايمينيم واعر بالمهارات ديالو في ال rhyming، okay، ال multi-syllabic rhymes، داكشي باش معروف ايمينيم واعر. ما غاديش تقول لي لا الراب راه ماشي هكاك، والله يهديك اصاحبي، الله يهديك، كون شكون. انا عارفك انت مثلا عزيز عليك واحد الفنان، حنا ما كنكرهو حتى واحد، ولكن فقط كنتناولو كنتناقشوا مواضيع مثلا على كذا وكذا وطريقه الكتابة ديال ال rappeur. ماشي انت غتقول لي لا وانتم ما حيتاش انت فقط عزيز عليك داك الفنان، ما تكونش كواك اصاحبي، ما تبقاش تاخذ الامور بواحد الشخصية ولا بواحد ماشي تقول واش فهمتي ال plan. كيجي راكيم كيقول لهم ayo we toast to that it's the cat that broke backs to a soul clap I smoke a track how dope is that poet for rap wrote back that most slack. وبتقول لي لا راه ماشي راب هذا. كيجي امينيم كيقول لهم his palms are sweaty and his weak arms are heavy, there is vomit on his sweater already, mom's spaghetti, he's nervous but on the surface he looks calm and ready to drop bombs, but he keeps on forgetting what he wrote down, the whole crowd goes so loud, he opened his mouth but the word won't come out. بتقول لي لا هذا ماشي راب، الله يهديك، راه توباك في 94 كان تيتلاعب ب les syllabes باش يوري المهارة ديالو في الكتابة، باش تماك باش كان تكون واحد المنافسة ما بين الروابا في الكتابة. كيجي واحد كيدير هكا، كيجي واحد كيدير منه هكا، تيقول لي انت ما تعرفش انا كذا، فهمتي؟ هذيك هي الراب باش كيرتقي فقط بالكتابة، فهمتي؟ اما الموسيقى وداك الشيء، داك الشيء ثانوي بالنسبة لي انا، فهمتي؟ الكتابة خصك تصنت ال rappeur اش بغا يقول، كيفاش كتب، كيفاش كذا، كيفاش دار، فهمتي؟ كاين des techniques في الراب، خاص ال public يفهم هاد المسائل. بحال مثلا Big Daddy Kane جا في واش في 1989 ولا 1988، المهم في ديك البداية ديال الراب في الميريكان، وجا شد syllabe وحده، كلمة وحده. تخيلوا نتحدى اي rappeur في المغرب يديرها لحد 2024، شد syllabe وحده، ريمه وحده، صنع منها جوج ديال الاسطر، فهمتي؟ وكل كلمة كتريمي مع الاخرى، وفي نفس الوقت خلى عندها sentence، خلى عندها واحد المعنى. عرفتي ايمينيم ما دخلش هاد القضية راسو، ايمينيم براسو. سمع اش قال Big Daddy Kane كيبدا confuse and lose, abuse and bruise the crews who choose to use my name wrong, they'll pay dues. K. Kane was doing. Confuse and lose, abuse and bruise the crews who choose to use my name wrong will pay dues. Man, come on, nobody was doing that. Nobody like was that doing was that. Every single كاين واحد الفن، نهار تفتح العقول ديال الجمهور. كاينين دراري كيفهموا في هادشي فقط في الكومونتيرات عندي، وكاينين ناس كاع ما كيعرفونيش. انا عارف بنادم عاد تيفهم في الراب، فهمت؟ ولكن كاين واحد الفئة كبيرة من ال public ما كتفهمش في هاد البلانات مع الاسف. فكيجي الموتشو الخوت وكيبدا في هاد ال verse من المعلقات وكيقول: كلشي عارف باللي MC موتشو ماشي bon ضيف، صعيب تدخلو مع الاذاعة يدير شي motif. OK، ها كنشوفوا العديد ديال les syllabes والعديد ديال les rimes، اللي الاول مع الثاني راه ريما ستة ديال les syllabes. دخلو مع هذيك الموتشو تشي مع MC، هذيك شي motif مع ماشي bon ضيف. OK، فمي خاسر ما يقد يصلحو تي شي dentiste، حيت المشكل في كلامي وماشي بين les gencives. قال لهم زعما راه المشكل في الكلمات اللي كتخرج من الفم ديالي ماشي بين les gencives، يعني اللثه، هاد اللثة ديال اللحم ديال السنان ولا. OK، فراه métaphore واعرة دابا، ما يقدر يصلحو حتى شي dentiste. قال لك زعما راه فمي خاسر ولكن ما يقدر يصلحو حتى شي dentiste، راه métaphore هنا. ويجي حيت المشكل في كلامي، التاكيد في الكلام. ال dentiste شنو الاختصاص ديالو؟ الاختصاص ديالو هو les gencives، السنان كذا، يعني ما غاديش يقدر يصلح لي فمو، فهمتي؟ كيجي موراها الموتشو كيقول لك الموتشو واحد في حلق بنادم كاين les angines. Les angines هما الحلاقم ولا اللوزات، هاد اللوزات هادو الحلاقم. كاين اللي ميني في سيفتي وجيبي ما فيه حتى شي سنتيم. OK، راه هنا flow واعر، هنا راه flow واعر، ديليفري ناضي، فهمتي؟ غادي تمشي غتسمع ال disque غتبان لك ديليفري واعره. فعلاش؟ لان الكتابة وكانت واعره. OK، غادي يبان لك flow واعر، غادي يبان لك ال rythme ديال ال rappeur فوق ال beat كان واعر. OK، لان احترم القواعد ديال les syllabes، فهمتي؟ اي فنان في العالم فاش كيبغي يكتب راه كيسمع ال beat هذا كيبدا يكتب. OK، ما غاديش تمشي تلحق تكتب زعما ما فهمتش، عاد تجي دير ولا ترسلها لشي، كيفاش نقول لك، ترسلها زعما لشي beat maker ولا فهمتي، شي producer ديال ال music، ترسل ليه داك الشيء ويركب عليه واحد ال beat وتطلقها انت للجمهور. ولا الله يهديكم اصاحبي، الله يهديكم، راه الجمهور ما بقاش داك الجمهور كتعرفوا شي شحال هذا. الله يهديكم اصاحبي. كاين ميني في سلتي وجيبي ما فيه حتى شي سنتيم. OK، تنطب فلوسي حيت باغي ندير les bêtises وباغي نفيق كل صباح بين les titties. OK، راه بالنطق ديالي وبالنطق ديالك تقراها كيبان لك كاين واحد الحلاوة في، فهمتي؟ هذيك الكتابة كاين فيها واحد الحلاوه. OK، ديك فيه مع حيد مع فيق، OK، ندير ما بين les bêtises les titties، كلشي مقابل لعبي وحاضر منين غاندوز، وصوتي خارج من العاصمة وواصل لجبال سوس. Alright، كلشي مع صوتي مقابل مع واصل، وديك منين مع ديك بين اللي فوقنا، غاندوز مع جبال سوس، والراب سراني كاع البلاد وغيشوكي تنجول. OK، وراجع سايق طالق beat rock and CL Smooth، شميك راب عايش في هاد البلاد غير بلا alcool. راجع سايق، هذيك سايق مع عايش، ديك beat rock غتريمي مع اللين اللي مورا فاش قال غادي عيش سبع ولا غاتموت، غاتموت، beat rock CL Smooth. OK، في هاد البلاد غير بلا alcool. Alright، عيش سبع ولا غتموت، صغير كيسان فور، عمري ضاع مقاتل على الصرف وعليه غنموت. ما بغيتش نعيش حياتي باومليت فيه لانشون. فكيما شفتوا اللعب ديال الموتشو الخوت، وهاد ال disque راه قديم، راه في 2000 2014 تقريبا فاش تسجل، 2014 ما اظن 2013 ولا، المهم في ديك الفتره. كيبان لكم واحد اللعب، واحد الدهاء في الكتابه. ماشي انت غتشوفوا مثلا غير هاد ال level هذا، وربما انا ماشي شي level اللي واعر بزاف. okay، بالنسبة لينا حنا في المغرب راه واعر، لكن بالنسبة لنا نقارنوه مع مراكنا راه ما. ولكن علاش الروابا ولا هاد ال level هذا مابقاوش محافظين عليه مثلا، ولاو طايحين لتحت؟ ما بغاش يتفهم ليا انا، بغاش يتفهم ليا. واش تعرف، حنا ما عندناش ثقافة ديال الراب. حنا في المغرب ما عندناش ثقافة ديال الراب، ما عندناش جمهور كيفهم في الراب. شكون واضح؟ كاينه فئة قليله، شحال غتمثل؟ 3% من ال public، 5%، هادو اللي كيفهموا في الراب في المغرب. الاخرين راه ما كيفهموا لا راب لا والو، راه كيتمزكوا، اي حاجة طلقتيها ليه يقدر يصفق عليها، مع الاسف والله. هيك داكشي اللي كيديروا الدراري دابا، راه داروا دراري في 2006 ايامات كاميدي فهمتي داكشي فاش قال لهم مورفين اشنو زدتو في ال plan à part دربوكا وترومبون؟ ما زدتو حتى حاجة في ال plan، حتى حاجة ما زدتو في ال plan. انت الدراري كانوا يديروا في ديك الوقت، الدراري ديال الزنقة فلو، فهمتي، القشله العربي وكذا، اش كان تيديروه 2006، 2004، 2000. هادشي اللي كيديروا فيه الدراري دابا، فقط الموسيقى اللي تبدلات. داكشي اللي قال لهم مورفين à part دربوكا وترومبون. okay، الموسيقى تبدلات، ولكن من ناحية الكتابة راه ما كديروا حتى حاجه، ما زدتو حتى شي حاجة في ال plan. شنو زدتو في ال plan؟ والو. رجعوا كيما قلت لكم الكاميدي، رجعوا النيترو، رجعوا ليامات بيرانا لابو. غتشوف داكشي كان هو اللي باقي تيديروا فيه الدراري دابا. ما فهمتش انا والله، ما بغيت تفهم ليا شي حاجه. ونبقاو حنايا خصنا نصفقوا كي البطاريق، فهمتي، البطريق ها كيصفق. oui yeah، come on guys، come on، الله يهديكم. تحياتي لكم الخوت، كان هو الفيديو ديال اليوم. غنحاولوا ندخلوا شي لعيبات جداد، شي فيديوهات جداد، شي concept، فهمتي، شي حاجة جديده. فخليكم على القرص، وتحياتي لكم كاملين، نشوفكم فيديو جديد. peace. الله عليك من وسط بابا فلو، عافية في ال flambeau، garçon الراب في بابا حلو، زيد في ال rime تاباسكو، ليلة سابادو دومينغو، اللي داس كتبوس وتقول لك تشاو، كملنا على السولو في الايغلو، شرب باليغو، ركب التوربو، في طرقان الراب غران توريزمو، تنشوف غير وابا حليب بالسيرو، اولمبيات احسن كوميك شو.